في وقت يضخ فيه النظام العسكري الجزائري أموالا طائلة على جبهة البوليساريو الانفصالية، تواصل التقارير الدولية وضع الجزائر في خانة البلدان الأكثر ديونا في العالم. التقرير الأخير للبنك الدولي لم يخرج عن هذا الإطار، حيث كشف أن الجزائر تتفوق هذه المرة على المغرب، لكن ليس على صعيد جذب الاستثمارات أو مناخ الأعمال والبنية التحتية، لكن في مجال المديونية، مما يطرح أكثر من سؤال حول مصير ثروة الشعب الجزائري. وأكد البنك الدولي أن ديون الجزائر تصل إلى 102 مليار دولار، فيما لا تتجاوز ديون المغرب 95 مليار دولار. تفوق الجزائر هذا في مجال المديونية يعزى إلى تراجع عائدات النفط والغاز، وهو ما أدى إلى تقلص احتياطات النقد الأجنبية للجزائر، وقد يعرض اقتصادها الذي يعاني أصلا للخطر، وقد يجبرها على اللجوء إلى الاستدانة الخارجية في السنوات القادمة. وفي خضم ثوالي التقارير الدولية التي تفضح النظام العسكري الجزائري وسياسته الفاشلة، يتجرع الجزائريون مرارة تباطؤ النشاط الاقتصادي والتجاري من خلال فقدان الوظائف وإغلاق المحلات التجارية وتراجع دخل الأسر. وينضاف تقرير البنك الدولي إلى تقرير سابق أصدره مركز الدراسات والتفكير حول العالم الفرنكوفوني تحت عنوان الجزائر ستصبح أقل الدول المغاربية ثراء. أكد أن الإفلاس يهدد دولة الجزائر بحلول عام 2029. كما تبنى التقرير بتدهور الأوضاع الاقتصادية في الجزائر خلال السنوات القليلة القادمة بسبب الاعتماد التام لاقتصادها الوطني على صادرات النفط والغاز، التي بدأت أسعارها في العودة إلى مستويات ما قبل الحرب الأوكرانية الروسية. ويعتمد الاقتصاد الجزائري أساسا على الهيدروكربونات التي مثلت حوالي 90% من صادرات الجزائر إلى الخارج عام 2022، عكس المغرب الذي تمكن من خلق اقتصاد متنوع وتنافسي يشمل قطاعات متعددة على غرار القطاع الزراعي وصناعة النسيج وصناعة السيارات والطائرات وكذا القطاع السياحي، كما احتل على إثر ذلك مراكز متقدمة على مستوى توفير مناخ جيد للأعمال. من جانبه أكد التصنيف الأخير لبنك التنمية الإفريقي الصادر في نوفمبر الماضي أن المغرب احتل الرتبة الثانية بين دول القارة الإفريقية من حيث التصنيع، بينما اكتفى الجزائر بالرتبة 11 بالنسبة لمركز الدراسات والتفكير حول العالم الفرنكوفوني. فمن المؤكد أن هناك تخلفا جزائريا في الالتحاق بالركب الاقتصادي الذي يقوده المغرب على مستوى المغاربي. وأبرز المركز أن السياسة الاقتصادية غير الفعالة التي تنتهجها الجزائر في غياب إصلاحات كبرى وعدم كفاية الموارد الطبيعية لإخفاء الواقع الاقتصادي لهذا البلد سيدفعها حتما إلى الاقتراض الخارجي وتنفيذ إصلاحات هيكلية لتجنب تكرار سيناريو فنزويلا الدولة النفطية هي الأخرى.